هل الإنسان فعلا ليه حق الاختيار؟ ولا هو مجبر على اختياره؟ الإنسان بيتولد بدين ما اختاروش، ووطن ما اختاروش، وعقيدة ما اختارهاش، ومع ذلك يفضل طول عمره بيدافع عنهم بإيمان. وبيعيش البني آدم في طفولته اللي هو ما اختارهاش. بنزرع فيه إنه لما يكبر يبقى شبه حد تاني، وبيكبر وبيتعلم تعليم ما اختارهوش، ولما يشتغل بعد كده ما كانش ليه حق يختار شغلانة بيحبها على قد ما يوافق على شغلانة جابتها له الواسطة. حتى اختيار البني آدم لشريك حياته ما بيبقاش اختيار حر 100%. تقريبا ما بيبقاش عشان بيحب، اختياره ليها لأنه كويس، ابن حلال يعني، وعشان لو سابه في حد تاني هياخده منه، فخسارة يسيبه لأنه لقطة. اختيار قائم على الخوف، عشان خايف اللي ما يلاقيش حد زيه، مع إن كان ممكن جدا يلاقي اللي أحسن منه. لحد ما بقى في حياتنا 3: حد حبيناه، وحد حبنا، وحد تالت خالص اتجوزناه. حتى لما يتجوز ما بيختارش الوقت اللي هو عايز يتجوز فيه. حتى اختيارات البني آدم لحاجات اشتراها بكامل حريته ما كانش اختياره قوي. اشتراها عشان هي الفترة محدودة، أو عليها عرض، أو قبل نفاذ الكمية. اشتراها يمكن لما بقى معاه فلوس وخايف تتصرف وتخلص. لا، عايز أسأله، هل إحنا فعلا مخيرين؟ فاكرين في الامتحانات كان في سؤال كده مشهور وعارفينه كلنا، اختار ما بين الأقواس. أنت هتختار فعلا، بس هتختار حاجة من اللي موجودة بين الأقواس. عمرك ما هتبتكر. اتربيت على إنك تختار اللي جوه القوسين. هتبتكر إزاي؟ حتى في حياتنا لما يفتح محل كشري في شارع ويبقى عليه الناس بالضرب ويشتغل كويس قوي، على طول تلاقي على طول في 10 محلات كشري جنبيه. طب غير، طب اعمل تكامل، افتح محل عصير قصب عشان اللي ياكل كشري يطلع يشرب من عندك عصير قصب يهضم. افتح صيدلية عشان بعد العك ده كله تشتري فوارة عشان تهضم. احنا ما عندناش شجاعة اننا نختار من دماغنا من خارج الأقواس، شجاعة اننا نخرج من القوس. كمان من ضمن مهاراتنا في الاختيار، لو بتعرف تجيب اجوان حلوة نختارك رئيس نادي اوتوماتيك. لواء متقاعد يبقى نختارك رئيس اتحاد ملاك عمارة. لو مالكش شغلانة خالص ممكن تشتغل في الإعلام. وحادي بادي حادي بادي، هي ماشية بشكل عادي، كله بيسلم لكله، كله غصب ولا إرادي. حادي بادي حادي بادي، هي ماشية بشكل عادي، كله بيسلم لكله، كله غصب ولا إرادي. أصعب سؤال كان بيواجهني الاختيار. شبر مية كان كفاية إني أغرق. أيوة مش بنكر، لفترة قريبة كنت أخاف من التجربة، كنت أخاف جدا يا عالم إني أبدأ. كنت أتوه في حاجات بسيطة، حاجات عبيطة. كنت أقف ساعتين أفكر ألبس أسود ولا أزرق. ابتدى الموضوع معايا يزيد شوية، حبة حبة يزيد ويكبر، وابتديت أصحى وأفكر إحنا بنعيش الحياة دي مرة واحدة، مفيش إعادة. السعادة اختيار، الإرادة اختيار،
حتى حزنك أو دموعك، انكسارك أو خضوعك اختيار. ناس سابتني وناس خانتني وناس كتار مشيوا من أول قرار، اللي هو طول ما في القلب قوة يبقى واجه، يبقى تتحمل نتيجتك، شوف حقيقتك. طول حياتنا الصح باين، الزمن ما خدعش فينا، كان صريح وما كانش خاين. احنا خفنا اللي عمانا، جهلنا هو اللي خنا، المكابرة اننا الصح دايما، حاشا لله احنا نغلط. الحقيقة اننا اطفال بتشبط في اي حاجة نداري بيها سوء اختيارنا. مرة بنقول الظروف، مرة بنقول القدر، مرة بنقول النصيب، سلب ارادتنا بعدنا. واللي اصعب واللي يوجع واللي يقهر إننا مش وحدنا بندفع تمن سوء اختيارنا، بيدفعوا برضو ولادنا. هي دايرة مسلمة على بعضها، بس في فرصة نقف وأقدر أحدد. لما أقرب من صحابي اختياري، لأنه كان سهل إني أبعد. لما خدت بإيد عجوزة تعدي شارع اختياري. لما بوست ايدين ابويا اختياري. لما صرت على حياتي عشان عايزها تبقى احسن اختياري. ان مهما الدنيا تعمل صعب جدا اني احزن اختياري. ان الاقي لنفسي مطرح وان وسط الحزن افرح، وان اقع واقوم واعدي ووسط بلدي اكون وانجح. مش نهاية الدنيا يعني لما أغلط في اختيار، لسه عندي الفرصة أصلح عيد حسابي وأخد قرار. لو ما دقناش الهزيمة منين حنعرف الانتصار؟ لسه عندي ميعاد يا دنيا، عندي بكرة جاي قصادي، وحادي بادي حادي بادي لسه بكرة جاي قصادي. بس ليه هستنى بكرة؟ أقدر أبدأ من السعادي، وحادي بادي حادي بادي لسه بكرة جاي قصادي. بس ليه هستنى بكرة؟ أقدر أبدأ من السعادي. وحادي بادي حادي بادي لسه بكرة جاي قصادي. بس ليه هستنى بكرة؟ أقدر أبدأ من السعادي. وحادي بادي حادي بادي لسه بكرة جاي قصادي. بس ليه هستنى بكرة؟ أقدر أبدأ من السعادي. الله عليك يا عبد الله شاعر. حادي بادي كرنب زبادي شالوا وحطوا كله علادي. شفتوا بقى ازاي عم ايوب لخص المأساة السياسية اللي احنا فيها؟ عرفتوا ليه احنا سلبيين ومش عاجبنا اي حاجة؟ لاننا مش بنشارك في اي اختيار. النظام زمان كان معتبر ان مهمته الرئيسية يحيلك انك انت بتختار، ويخليك منعزل عن اي اختيار مهم في البلد. انت لو اهتميت وحرقت دمك مش هيتغير حاجة برضه، فتاخدها من قصرها وبتكبر دماغك. انت مش هتهتم الا اذا كنت جزء من الموضوع، جزء من آلية الاختيار، جزء من العملية السياسية. وكمان لو كانت ليك مصلحة في اللي بيحصل. لكن طول ما انت على الهامش هتفضل ريشة في الهوا. انت مطلوب منك انك تختار، لكن اعرف هتختار ازاي. والحكومة تعرف انها لازم تختار صح، لكن للأسف أسس الاختيار هي اللي غلط. في الاختيار للمسؤولية لا تختار من تحبه، بل اختار من تحترمه. لا تختار من أعطاك هدية، بل اختار
من سيكون في موقعه أكبر هدية للوطن. اختار من تختلف معه واتثق أنه سيفيد في موقعه، عشان بقى الأزمة تتحل، عشان يبقى عندنا ثقة في تحمل المسؤولية واتخاذ القرار. لازم نبتدي من بدري قوي. لازم كلنا نبتدي ندي أطفالنا حرية إنهم يختاروا، مش نفرض عليهم اختياراتنا. علموهم أسس الاختيار، ما تعلموهمش حادي بادي كرنب زبادي. احنا شعب ممكن يتبارى مع شعوب العالم. خد قرار في الاختيار. اختار كأب انك تحافظ على أسرة لا تهدم. اختاري كأم أن يكون دورك الأول هو تربية أبنائك. والمعلم عليه أن يختار أن يكون معلم ذا ضمير فيصبح قدوة. والحاكم عليه أن يحارب الفساد والواسطة والمحسوبية والرشوة لكي يصبح قدوة. المهندس يصبح قدوة، يتخذ قرار أن يبني معماراً ذا ذوق عالي. الطبيب يتخذ قرار باختيار أن يكون طبيباً ينقذ حياة مريض. أطفالنا ياخدوا قرار من أولى ابتدائي، ياخد قرار أن يكون عظيماً. لو عملنا كده هيبقى فعلاً أعزائي المشاهدين مفيش مشكلة خالص.